أميدو تفضل، شاد قلنا كلمة على المرحوم، بالك واري منار خلى بزاف الناس. Jusqu'à maintenant ما راناش نامنوا. نقول الله يغفر له، الله يغفر له اجمعين والله يهدينا. جات هكا صايب، مكتوبة تاع ربي. انت كي سمعت، وين كنت وكيف جاك l'information تاع الوفاة تاعه؟ جاتني par téléphone. جاتني par téléphone، اتصلوا بينا، قال لك بلي منار مات. حنا سمعنا اشاعة كيما يديروا فينا اشاعات كاع. من بعد تلقينا c'est-à-dire من مصادر موثوقه، قال بلي توفى. عشان ما نجمنا نصوقوا، ما نجمنا، شغل البرنامج كاع تبدل، c'est-à-dire باش يكون معاك هكا artiste هكا ومن بعد ما تصيباش. اذا انا راجعون قاعدين في بلاصة كان رايحين لها، والله يهدينا. بالك وين la dernière fois تلاقيته انت ولا حكيت معاه ولا؟ Ça fait bien longtemps، ça fait 4 mois ولا 4 mois ولا 5 mois. Mais c'est-à-dire toujours كل واحد من خدام. كانت عندك علاقات معاه مليحه، الناس كانت.